اذا كنتي تقراي في la fac وراهي بحرت لك واش تشري الماكياج، هاد la vidéo غادي يعاونك بزاف. قبل ما نبدا نهضر، الجماعة هذيك اللي راح تكومونتي لي وتقولي لي راكم تروحوا تقراو ولا تعرسوا، راكم تحبوا تزيدوا عليها بزاف، شوفوا هاد la qualité نعرفكم très très bien، alors ماذا بيكم تسكيبوا هاد la vidéo من دروك. Donc تحتاجوا anti-cernes يكون افتح بدرجة واحدة فقط على la peau تاعكم. blenders يكونوا cute كيما هكا. شوفوا هذوك الصغار ديكوفريتهم هاد المرة بزاف pratiques. mascara، شوفوا كاين هاد les trois هما les meilleurs وزيد ما يديباسيوش même pas 30. eye-liner bien sûr اذا تحبوا ديروه، كاين هذا Ruby Rose بزاف magnifique. Blush de préférence يكون liquide كيما هذا تاع Sheglam باش يعطيكم خدود وردية الله الله. Palette يكونوا les couleurs تاعها nude باش ديروا حاجة خفيفة برك فوق عينيكم، ماشي شرط تشرو وحده كبيرة. Juste انا كي عجبتني هاد la marque تاع Any Lady شريتها. تحتاجوا des pinceaux pour les joues، pour la paupière et pour les sourcils. Oil باش يخليكم les lèvres تاعكم roses، كاين هذا تاع Ruby Rose magnifique. تحقوا fixateur pour les sourcils وثاني vernis تكون la couleur تاعها nude. اخيرا تحتاجوا بارفان. شوفوا انا هادو تاع les bébés نموت عليهم، ما يخطيونيش كامل، وهاني درت لكم الريحة باش ما تقولوش مش متهليه فينا. وهذا ما كان. Thanks for watching this video.